la série les suites. شوفوا معايا la question الاولانيه قال لك calculer g de 1 g de 1 بطبيعه الحال عطينا هي 1 puissance 3 moins 1 moins 2 ln au carré de 1 plus 2 ln 1 هذا 0 0 1 moins 1 هي 0 donc g de 1 هي 0. La question 2 قال لك à partir du tableau déterminer le signe de g de x sur 0 1 et 1 plus l'infini. صافي بطبيعه الحال عندنا tableau de variation وعندنا g de 1 qui est égal à 0 donc هو x 0 plus l'infini عندنا g عندنا بحال هكا عندنا 1 عطانا 0 صافي مزيان قلنا الا بغينا لو سين ديال جي دو اكس اش تنمشي تنديرو تنمشي تنقلبو فين تا جي ايكال 0 وتنشوف فين تا 0 سي اون فالور مينيمال فين تا جي سي اون فين تا 0 اي اون فالور ماكسيمال علاش حيت الا كانت فالور ماكسيمال جي دو اكس تكون صغر منها دونك نيجاتيف ولا كان 0 فالور مينيمال تيكون جي دو اكس كبر منها دونك فالور دونك بوزيتيف d'après le tableau on a 0 est la valeur est la valeur maximale sur l'intervalle 0,1. Ça fait est la valeur maximale sur l'intervalle. L'intervalle 0, 1. Enfin, comme tu comptes fermer l'intervalle. Donc, quel que soit x appartient à 0,1, g de x, mais là, صغر من la valeur maximale. Enfin, ou égal. Alors, شوفوا إذا كانت strictement normalement, ما تكونش valeur minimale. تكون هي valeur maximale تكون هي majorée par 0. حيت علاش شنو la définition ديال une valeur minimale أو une valeur maximale. Valeur minimale g تكون majorée par هذاك 0 يعني صغر من 0 و l'équation g de x égale à 0 عندها une solution. ضروري. Deux conditions sont méconnues. صافي واضح. Donc احنا لقينا le signe ديال g de x sur 0,1. وعاوتاني sur l'intervalle 1 plus l'infini 0 est la valeur minimale de g sur l'intervalle 1 plus l'infini. Donc, quel que soit x appartient à l'intervalle 1 plus l'infini, g de x كبر من la valeur minimale. Alors normalement جاوبت. إلا ما درتش طابلو دو سين ماشي ضروري غير صراحة جو بريفير يكون طابلو دو سين. طابلو دو سين هو هذا صافي ندير x 0 1 plus l'infini هنايا n n'est pas définie 0 g de x قلنا sur هاد l'intervalle elle est positive و sur l'intervalle الآخر elle est négative. قلنا هاد لا كيسيون هي لا بلوز امبورطونط بالنسبة لهاد لا بروميير بارتي. علاش حيت الريزولتا ديالها تنخدمو به في la variation ديال f في la partie 2. La première question fait un petit a. Vérifier que la limite de f de x égale à plus l'infini quand x tend vers plus l'infini. Donc عطيك الريزولتا خصك انت تقول غير تكتب. العنوان ديال هذا الامتحان هو شوفوا كتب. Égale la limite quand x tend vers plus l'infini. استدراكية. يعني استدراكية سهلة. لا استدراكية تكون صعيبة. امتحان الدورة العادية سنة هذا. نجيب واحد فوق 16. المطرة سهل أصلا. نديرو بحال هكا. الماط ساهل خدمتيه. شوفوا الماط ساهل خدمتوه. إلا ما خدمتوش ما ساهلش. تنسى هو هذا هو المشكل ديالو كثير ولا ريداكسيون. إلا ما كنتش تدير لا ريداكسيون مزيانة كلشي. لا ماشي تحشي لك الهضرة تنقول لك اش كاين قال تحشي لك الهضرة. اشنو الدور ديالي انا هنايا هو نوريك الحوايج اللي بيخليوك تجيب نقطه زوينه حنا تنعلمك صافي شحال بغات تسوى لنا هاد لا ليميت x 1 in 1 شوف معايا شحال هادي بلس لانفيني الشرفه لانفيني هي 0 بلس لانفيني 0 دونك هي بلس لانفيني. Pour ça, de la justification. Vérifier donc c'est la justification. Car la limite, quand x tend vers plus l'infini, ln x sur x égale à 0. Ça va? حيت هي la forme indéterminée الوحيدة اللي عندنا. بلا ما ندير داك au carré.
غادي ندوزو la question petit b. قال لك montrer que la droite d'équation y est égale x moins 1 sur 2 شكون est une asymptote oblique à CF au voisinage de plus l'infini ياك قلت لكم الا حسبنا لا ليميت كون x tend vers l'infini ديال f de x وعطاتنا l'infini وعطاونا هما لا droite عطاونا l'expression ديال لا droite وقال لك بين ان ديك لا droite c'est une asymptote oblique خصني نزيد ليميت وحده اخرى نحسب f de x moins y ديك لا ليميت تعطينا 0 صافي f de x moins y quand x tend vers l'infini بطبيعه الحال صافي تعطينا 0 بلا ما نحسبوا f de x sur x لا قلت لك شحال هذا صافي la limite quand x tend vers plus l'infini f de x moins y égale la limite رجعوا داكشي كنا خدمنا في لي برونش انفيني هي x moins 1 sur 2 علاش اصلا اشنو اللي علاش ما نديروش f de x على x ما عرفتش هما قلت لك الا عطيتكم لا دغوات ليكواسيون ديالها ما تديريش f de x sur x الا ما عطاوكش ليكواسيون ديال لا دغوات تحسبي f de x sur x تلقاي داك لو نومبر اللي مضروب في x عاد تحسبي f de x موان داك لو نومبر فوا x يعطيك عطيني لو نومبر يعني الا عطاونا لا ضغوط بحال قالوا لنا راه هذيك شحال غتساوي هذيك راه هي لا دغوات خصكم نتوما لا ديفيرونس راه هي باش كنت جيت معكم لاكتيفيتي اللي عقلتو كنا رسمنا لا دغوات ما بك قال لي لسه زعما ما نديرش نضرب 1 sur 2x au carré plus ln x sur x le tout au carré moins x moins 1 sur 2 إلا ردتو البال هادو راه بحال هذا بيمشي بحالو بتعطينا هي لا ليميت عافاكم ما تنساوش لي ليميت هاد لا ليميت ما تكتبوهاش 1 sur 2x au carré plus ln x sur x le tout au carré شحال تسوى هاد لا ليميت باينه 0 car la limite quand x tend vers plus l'infini ln x sur x égale 0 مازال ما جاوبتش دابا حسبت انا هاد لا ليميت دونك الا بين ان سي اون اسامبتوت اوبليك خصني نكتب جوج ديال الحوايج فوالا or ولا puisque or la limite quand x tend vers plus l'infini f de x égale à plus l'infini et la limite quand x tend vers plus l'infini f de x moins x moins 1 sur 2 égale à 0 alors la droite la droite delta d la droite d d'équation y est égale à x moins 1 sur 2 est une asymptote oblique à CF au voisinage de plus l'infini. D'accord. Voilà. Je vois ici. Étudier la position relative de CF et D. Étudier la position relative de CF et la droite D. يعني اش خصنا نديرو؟ خصنا نديرو f de x moins y ونشوفو لو سين ديالها كي داير صافي f de x moins y قلنا هي اش ديجا حسبناها هي 1 sur 2x au carré plus ln x sur x le tout au carré qui dira donc positif voilà on a quel que soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini le haut domaine de définition 1 sur 2x au carré كبر من 0 وما نقولوش alors le signe ديال f de x moins y هو le signe ديال هذا عندك عرفتي فين نهضر هذيك تنديروها في لو برودوي la somme là صافي et quel que soit x appartient à 0 plus l'infini اشنو قلنا ln x sur x le tout au carré supérieur ou égal à 0 donc à de la somme elle est supérieure strictement à 0 الا جمعنا deux quantités وحده supérieure ou égal وحده supérieure strictement ما عمرو غادي يكون تيساوي 0 صافي donc quel que soit x appartient à 0 plus l'infini f de x moins y qui va تكون supérieur strictement à 0 strictement وما على حسب ما ما تيركزش على شي ولكن حنا طونكو تنتعلموا نعرفوا بعدا لا لوجيك اش تقول صافي وانسان شوف حاول ما امكن تحط الحاجه على حقها وطريقها كان بغي حزب ما كان بغي حزب انت تخيل راسك بيه يصح لك اخي بواحد على وجه الارض واكل اخ واحد
شي واحد ما تيفهمش الا ما قلتيليش اش بغيتي دير يعني خص تكون داكشي واضح بيان ستركتوري وما فيهش الخطا خصوصا لي فوت لوجيك هي اي تمرين بدينا به يعني لا ماشي مشكل هو خص لا ريفيرونس تعرفي اشنو هو التمرين مثلا اكزرسيس 3 لا كيسيون 3 صافي لا ما تكتبيش السويد صافي ديري صافي واحد حتى هنا واحد حتى هنا اش غنجي ندير هو راه شوف واحد القضيه راه نقدر من هنا نقول ان سي اف اي تو دوسو دو دي غير كما قلت لكم انا صراحه جو بريفير هاد الجداول هادو حتى الاستاذ فاش حط هاد الجدول تتعاونوا في التصحيح ويقدر كاع ما يقرا لك هادشي يشوف غير هذا كيدير فوالا بغينا نديرو 0 اف دو اكس موان y بلس صافي وهنا سي اف اي لا droite دي هنا نحيد الصوت هو سي اف اي au-dessus de D صافي مزيان هادشي تسهل هنا deux قال لك montrer que la limite quand x tend vers 0 plus égale à 0 plus égale à plus l'infini et interpréter géométriquement le résultat. La limite quand x tend vers 0 plus f de x égale la limite quand x tend vers 0 plus x moins 1 sur 2 plus 1 sur 2 x au carré plus ln x sur x le tout au carré. أول حاجة 1 sur 0 plus شحال بغات تعطينا؟ هي بلس لانفيني بطبيعة الحال عاد تنشوفوا لو سين الفوق بوزيتيف لتحت نيجاتيف هذا بغات تعطينا موان 2 دونك ما عندناش فيها مشكل لانفيني تي ابسوربي مع هذاك موان 1 sur 2 موان 1 sur 2 موان 1 sur 2 هاد لانفيني تياكل هذاك عدد في لاصون تيبقى بحال ما كاينينش موان لانفيني على زيرو هادي موان لانفيني sur 0 هي sur 0 plus هي موان لانفيني au carré هي plus l'infini. Donc plus l'infini, il y a plus l'infini. On retombe قدامنا. Car la limite quand x tend vers 0 plus ln x شحال بغات تعطينا؟ فوالا l'infini. صافي؟ عرفت مالك اليوم. يلا alors CF admet CF admet une asymptote une asymptote verticale عفاكم d'équation h d'équation x égale à 0 au voisinage h لا ما كاينش الفوازيناج ما كاينش الفوازيناج الفيرتيكال هي الوحيده ما فيهاش فوازيناج صافي لا فيها الفوازيناج حيت x tend vers la limite tend vers l'infini يلا 3 هذا فوازيناج هو الفوازيناج ديال 0 نيت 0 بلس فوازيناج ديال 0 لا ما تنقولوش حيت الفوازيناج هو 0 نيت صافي يلا montrer que pour tout x appartenant à 0 plus l'infini f' de x est égal à g de x sur 3 بطاطا ياك اسهل سؤال وهذا ديال الديريفي اسهل سؤال لا بارفوا تيكون هو الصعيب لا حساب احنا نشوفوا soit x appartient à 0 plus l'infini صافي عفاكم f' de x هي اش هي هاد لا كونتيتي كامله بريم اشنو هي هاد لا كونتيتي هي x moins 1 sur 2 ياك plus 1 sur 2x au carré plus ln x sur x le tout باقي هنا العقليات الورقه والستيلو او كاري صافي اشنو هي لا ديريفي ديال هادي 1 زائد 1 على 2 لا ماشي لا ناقص موان رطول بال موان 2x au carré le tout au carré تنقلبوا الاشاره قلنا لهذا وتنديروا 2x au carré prime 1 sur v هي moins v prime sur v au carré صافي بلس غادي نخليو هادي بوحدها باش ما نتلفوش الحساب او كاري ندخلوا الاو كاري ها وندير لها بريم لا حنايا بريم ونحطوها ونديروا ولا تنساليو من هادي ونجيو لك نتيا 2 sur x بغات تعطينا هي 1 moins 4x
sur 4x puissance 4 بتمشي هاد 4 مع هاد 4 و x مع واحد x فيهم plus ln x Yes. sur x au carré نخليها هكا le tout prime صافي بتعطينا هي هادي 1 moins 1 sur x puissance 3 كسر كبير بلس اشنو لا ديريفي دابا ديال هادي ردوا البال ندخلو او كاري ردوا البال هي- بغينا نهبطوا 2 2 وبغينا نديرو 2 بارونتيز فوا 1 سور اكس صافي نديرو وحده فيها القصر. بريم وحده فيها بريم يا بلاتي وحده فيها بريم والاخرى بغينا نعاودو فيها لا فونكسيون وتنقصوا واحد من لا بيسونس بشويه دقه دقه بشويه دقه دقه عطينا هي ln x sur x وهاد شحال بغات تعطينا هي ln x درنا اف بريم Sur X. هذيك اف دو بريم صافي. 2 صافي باين قلنا استاذ باقي لا ما طولنا والو غير بغيت تشوف باش ما تغلطش احسن حاجه هو نمشي دقه دقه خصوصا في هاد لي سيتوياسيون هادو نمشي دقه دقه واخا نطول الله ما جاوب صحيح بحال هادو هي نطول بحال هادي راه بيكون حطينا على نص نقطه لا نقطه هاد لا ديريفي حيت قاصحه هادي شويه قاصحه راه قاصحه طويله 2 اش هي لا ديريفي ديال هاد الكسر هو اش x au carré وبعد عطينا شوف. x ln x moins x ln x صافي فاكتور ln x le tout sur x ما كنتي اليوم ما بيس زي اللي كتضحك انا بغينا نديرو بريم اش ما عندناش هذيك خلاص ها هي بغينا نديرو هادي بريم هذا لا لا هادو ما راه ماشي عندناش بريم اصلا من الاول. راه بريم ديال هادي شوف رد البال بريم هاجي فهاجي ولا لا، هاجي ركب فهاجي هي رد البال رد البال رد البال قلت لك الا عندنا u عفاكم شوفوا هنا u puissance n ودرنا لها بريم اش تعطينا تنهبط لا بيسونس فوا u بريم فوا u puissance n moins 1 تنقصوا من لا بيسونس اشنو هي u في هاد لا سيتوياسيون u هي ln x على x صافي دونك هي ln x على x وشنو هي n هي 2 رد البال هبط 2 فوا u قلنا اللي هي ln x sur x درنا لها بريم فوا ln x sur x puissance 2 moins 1 هي 1 فهمتها فهمتي زاد ولا نديرو لها واحد الطريقه نعطيو لكل وحده او كاري ونقسمو نديرو الين دو اكس بوحده وفوا فوا أيوة، سور اكس فوالا. او كاري أيوة. بوحده وما نطولو وما نديروش الاغلاط لا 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 بحال هادي بشويه دقه دقه وما نديروش الاغلاط صافي صافي طريقه متوحشه هادي انا اللي عندي الساعه طريقه مع الصباع لا لا ما حيت ما كنحفظش انا دوك لا لا مزيان مزيان كنحفظ يلا شوفوا معايا هنا شكرا شوفوا عافاكم شوفوا هنا شوفوا هنا انا وشي هي moins c'est x puissance 3 facteur 2 عافاكم هنا شوفوا مع امي صافي بريم ديالها ديال اش قلنا يا x fois ln prime de x هي 1 لا اكس moins ln x le tout sur x au carré صافي ونشر ضرب شي فشاس علاش باش تعطينا x puissance 3 صافي لا لا، ماشي سنة- ان سور اكس فين هي ها هي x fois 1 sur x هي 1 هي صافي دغيا moins 1 sur x puissance 3 plus on va dire x puissance 3 2 facteur 1 moins ln x لا حول fois ln x صافي هيا عندنا نفس المقام دابا بعد عطينا هي x puissance 3 عندنا x puissance 3 moins 1 plus 2 facteur ln x moins ln x au carré اللي هي x puissance 3 moins 1 plus 2 ln x moins 2 ln au carré de x اشنا هي هاد لا فونكسيون هي جي دو اكس هي g de x صافي يا moins 2 صافي صحيح égal donc f prime de x هي اش g de x sur اكس وسط x puissance 3 وحنا جاوبنا بارك الله صافي مزيان بقات لنا هادي لا كيسيون بوتيتا بوتي باش يقولوا étude سين petit b قال لك montrer que f est décroissante sur 0,1 et croissante sur 1 plus l'infini اش غادي نديرو ديجا عندنا واحد الطابلو د السين ديال جي قلنا اول حاجه خصنا نقولوا ان لو سين ديال اف بريم اي سولوي ديال جي علاش حيت اكس بيسونس 3 بوزيتيف علاش اكس بيسونس 3 بوزيتيف اكس حيت اكس il est positif voilà on a quel que soit x appartient 0 plus l'infini
لا صرصي. Alors, le signe de f' de x est celui de x. شوفوا هنا عندنا طابلو ديال جي دو اكس قلنا بيكون هو الطابلو ديال اف بريم دو اكس اكس زيرو وينه واش ما فيكمش اللي يقرا اليوم لا والله لا هذا النهار اللي بغينا نقراو بلس موان صافي donc quel que soit x appartient 0 1 f' de x supérieur ou égal à 0 donc d'où هنا f بلاتي غلط في هذا d'où f est décroissante sur 0 1 et avec comme quel que soit x appartient à 0 à 1 plus l'infini f' de x ما كنت قربتي تموت d'où f croissante sur l'intervalle 1 plus l'infini بلاتي سي طابلو د فارياسيون عفاكم ردوا البال طابلو د فارياسيون طلبوا لنا مورا هاد اللعيبه اش خصنا نديرو تنشوفوا لي ريزولطا اللي درنا بلا ما نديرو هنا لو سين ديال اف بريم ديجا درناه بغينا نديرو اكس 0 بلس لانفيني وغادي نديرو 1 وبغينا نديرو اف ان ني با ديفيني في هاد الانترفال اف دو 1 قلنا هي شحال مازال ما حسبناهاش ياك قلنا الي ديكرواسونت في هاد الانترفال خصنا نحسبوها باش نعرفوا لا خصنا نحسبوها ضروري باش نعرفوا هادي ضروري خصنا نحسبوها هاد لا ليميت لقيناها هي بلس انفيني دونك اف دو اكس لا مش في هذا القانون دونك هذا اف بريم دو اكس اف بريم هي علاش استاذ دابا راه الجي هي اللي مانيليا في واحد لا هي راه درناها دونك اف بريم حتى هي مانيليا في واحد اف بريم ديال جي دو اكس دابا حنا بغينا نحسبوا اف دو 1 حنا بغينا نحسبوا صافي اف دو 1 حنا غادي نحسبوه راسنا يعني بغيت هنا اف بريم اش ما اف بريم هي سالت ما اف بريم هي اف بريم لو سين ديالها لا حنا طلبوا منا الفارياسيون دو اف بلاتي يعني هي واحد كيفاش واحد بس عطينا هي 1 moins 1 sur 2 plus 1 sur 2 fois 1 au carré ويمشي هذا مع هذا plus ln de 1 sur 1 le tout au carré هذا 0 حيت ln de 1 هي 0 هذا moins 1 sur 2 plus 1 sur 2 هي 0 ويبقى لنا واحد على هي واحد أس 3 وبيجي يكتب هكا واحد صافي مزيان شي تلنا وتنحطوا لي ليميت عفاكم في الطابلو د فارياسيون اللي نحطوه شي خصنا نحطوا لي ليميت وهاد ليكستريموم صافي واضح لا كيسيون 4 هذا تيحطوا على 0.25 هذا السؤال لا كورب دابا الا بغينا نرسموا لا كورب خلينا دابا تبان مزيان لا كورب والو ما بغينا نشوفوا هاد لي دوني اللي عندنا نعم نشوف دغيا تيبان لك ولا تيبان لك دابا كيبان المشكل يلا صافي دابا عاد تيبان واحد استاذ راسم تاع راسم اوبليك تكون لا صامت اوبليك خصنا نرسموا لا دغوات اوبليك حنا وليكم دابا يلا عفاكم يلا بلاتي كاين شي مسطره يس غتسولني مسطره قال مسطره ما قالش ما قالش نصدق ما هي مسطره مسطره ماشي دائره نجرحوا لك مسطره ماشي كوس هذا ضحش هذا سميتو كوس عرفتي هذاك هذا يلا السلعه مزيانه هاد شاد الشينوا عندها سد داك اللي كتقطع عند العاصفه باقي علي البقال تحت ناس تنجري لها الاشهار دابا تنجري لها الاشهار هسه علي انا نشوفوا دابا هاد اللعيبه ناري اقلبي شوفوا اليوم تسلم عليه علي ما بقيتش نمشي تيكثر على راسو كثر جوج حمر صافي ما هادشي يبيع كاع يلا شوفوا معايا تيبيعني ولا ب 50 درهم
Y فهمت لك ماشي عندي لي هذا اي هذا جي عافاكم في الوطني خصكم ديروا 1 سنتيمتر صافي المهم اول لا ما اسمع غادي نرسموا لا دغوات دي هي الاولى رتو البال لا دغوات دي بغينا نرسموا لا دغوات شوف الله يرضيك شوف يلا شوف عافاكم الله يرضيك y est égal à x moins 1 sur 2 عافاكم اول حاجه كنشوف الطابلو ولا كناخذ فالور لا ديما رسم لي زاسامبلوط هما الاولين كنقمروا بشي فالور لي طونجونط ولي زاسامبلوط هما الاولانيين لا شكون الاولى كاين الطونجون بحال كاع طونجون اي ما كاينش دوز لا سامبطو لا باش نرسموها وخير طول بالك الا بغيت نرسم اي فوالا وانتبهوا عافاكم انتبهوا تنقلب على لي فالور ساهلين زيرو تنقلب على لي فالور ديال اكس الا كان اكس ايغال 0 y شحال بغا يكون تيسوا معاه y بغا تكون تسوا موان 1 سور 2 دونك بور اكس ايغال 0 ها هي عوضنا ب 0 صافي موان 1 سور 2 واخا غادي نمشي نشوف هاد لي بوين موان 1 سور 2 بعدا فين هي قلنا هذا 1 بيكون هذا هو موان 1 هل هذه اسامبتوط لا لا بلاتي هذه لا سامبتوط اوبليك بينا في هاد لا كيسيون فوالا بغينا نمشيو موان 1 سور 2 هي هادي دونك ليماج ديال 0 بتعطينا هي الا كان x ايغال 0 y شحال تكون تتسوى ها لو بوين الاولاني صافي غنشوفوا عاوتاني x الا كان تيسوى 1 سور 2 باين ناخذوا x ايغال 1 سور 2 عافاكم هادشي في الوسخ هادشي تنديرو في الوسخ لا ديروه في الوسخ ديروه في الوسخ الناس كنعوض 1 سور 2 0 قلب على لي فالور اللي بغيتي غير هادو تيبان لنا 1 سور 2 لا عوضنا به عطينا 0 كاين دو فالور حيت الا بغينا نرسموا اون دروات خاصنا دو بوين لو بوين الاولى لابسيس ديالو لوردوني لو بوين الثاني خدينا لابسيس هو 1 سور 2 لوردوني اش بيكون هو 0 عافاكم بقاو هنايا الا مشينا لابسيس 1 سور 2 بغينا نلقاو لوردوني هو 0 وغادي نرسم هاد لا دروات ها هي هذا هو لا دروات دي بركه هادي لا دروات دي صافي اول حاجه قلنا لا بوزيسيون ريلاتيف اش هي لا بوزيسيون ريلاتيف غادي نشوفوا ليكستريمون بعدا سمحوا لي غنمشي هذا لا فالور مينيمال لا فالور ماكسيمال لو بوين 1 اش هي ليماج ديال 1 واحد ليماج ديال 1 هي 1 دونك 1 بيتلاقى لنا مع 1 دونك هو هذا صافي قلنا سي اف ادمي هنا راه تيكون عندنا اون طونجونت اوريزونتال دائما فيما كانت اف بريم دو x ايغال 0 تكون هنا واحد لا طونجونت لا بريم دو اكس تساوي 0 f بريم دو 1 هي 0 هاي f بريم دو 1 هي 0 صافي باين حتى لهنا مزيان قلنا لا بوزيسيون ريلاتيف قلنا سي اف ايتو دوسو ديال لا دروات وقلنا لا دروات ديكواسيون y x ايغال 0 ايت اون اسامبتوت فيرتيكال صافي وتمشي تنشوف لا فارياسيون ردوا البال وترسم هنايا بحال شي قوس ما عرفتش علاش ديما تيجي لي هاد الفيلم هذا فوالا ها هي ما دائما كش هادشي نمشي ندير بحال هكا ها صافي دابا في الاسئله